جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت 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 جيت. عسلامة شباب، اليوم حلقة كاملة فيديوهات memes تونسية أصلية يا خويا. كاو من الدنيا بردت، لازمها شوية memes شوية. لو كنت تخرج like والاشتراك مشاهدة ممتعة. انا جيبوا لي راجل لاباس عليه غني، يهز يحوس بيا ويصرف عليا ويهز يسهرني ويحوس بيا، حتى ونمشي معاه وين نحب. انا نمشي معاه للحمامات وسوسه وقمرت ونحوس انا وياه. فايدة في الفلوس. الفايدة في الفلوس. جيب لي راجل لاباس عليه، يهز يهون عليا، يدللني. والله والله نمشي معاه وين تحب انت، نمشي معاه حتى لتركيا ومن غير عرس، من غير عرس normal. انا نحب نحوس، نحب نعيش حياتي، نحب نعيش حياتي. هذيك اللي تخدم haut-parleur حاس المواضيع العالم الثالث ولا اللي نحبها نحكي هاي برا نحكوا عليهم. انزع كان باش تمشي للمطار، مش باش يقبلوه ملي direct direct يقولوا انت بلاصتك الحبس، بلاصتك برناقيت. قالت له تركي بار يا عمي ركعتين مريض ديني مريض يا عمي موضوع اخر يصلح لك. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت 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 جيت. انا ولد عواطف، القلوب البنات، شوفوا محلى شعري ومحلى العضلات، راني نعمل مزية كي نحكي مع بنية، والطقس راهو بارد، شكون حسنية؟ خمسة وخميس عليا، حوطة وقرن غزالة، وين ال commentaire؟ نحب بنية في الحلال حلال. يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني. يا حبيني يا حبيني يا حبيني يا حبيني. بالرسمي كلمات يستحقوا الدفن، كلمات يستحقوا الدفن في الغرام. على فكرة ذي بعدها direct وقتها جت الكورونا وتحلك التيك توك، وإلى يومنا هذا ما كنت تشوفوا في حال البلاد. يا ودي بالرسمي يجب قطع الانترنت على تونس راه، والله والله. أما بالله لحظة برك الشباب شاهي شد حاله. وتتمنى يطلع بوك؟ شبيه؟ كان يطلع بوك باش تعمل لي شطحة هناك. كان يطلع بوك يرحم نحط مين؟ لك كل يوم حبك يرحم يزيد. والطبع كان تطلع بنتك تفرح برشا. مش نفرح. شاك فيها ان يا مسكين. كرو حطوا في خشمه ولا شنو؟ كبدة محروقة سي عبد الرزاق، كبدة محروقة يعني هم. نعم والله نعم والله نعم، ما زدتش نتعبك، هذه ما هيش بنتك. لكم هذه قلة تربية، déjà قلة تربية. ديننا دين يسر، دين سيدنا محمد يحب الربوخ والجو، يحبنا نمكجوا، يحبنا نقدوا، يحب الاعياد، خاطر شاف هو مرة العيد سيدنا محمد شاف العيد عند اليهود، قال حتى نحن الأمة محمد نحبها زادة عندها عيد، ونتفرهدوا في كرتجلان والجو ودحدح وكتكوت وكل شيء، ونعملوا كل شيء ونتفرهدوا ونبردوا قلوبنا ونمشوا للعروسات والدربوكه والربوخ والطبال يضرب، هذاك هو. سيدنا محمد قال كتكوت ودحدح وشاف العروسيات والجو عند اليهود، دي تقريبا تحكي على محمد جارهم. هذي بالرسمي في تونس لازم يبدلوا الشعب كل 5 سنين، مش رئيس راه. اسمعوني برجولي ما نحبش نعلق عليهم المواضيع الدينية ذي، هذا بالرسمي رانا رجعنا للجاهلية ما كالعام، عارفوا الموضوع هذا، وربي ماهوش باش يرسل لنا انبياء المرة ذي. يا اخويا كل فيديو ديني راه باش نتعدى ما عادش نعلق عليه. وانتم ما عندكمش نسوين غادي في بلادكم، اعطوني واحدة. ان شاء الله تعرس ونتهنوا. برسمي هذا لازم نعرسوا له. ايوا اش خاص يا قيس سعيد ينوب عليك ويزيد ينوب عليك وينوب عليك. شوف اللي مراه. هذاك النوع كان يقصى طموحه في الحياة فتاة. شوفوا له امرأة لا يشوفوا له. تعمل حاجة أخرى زادة؟ عندي شوية تمثيل، عندي كيفاش تمثيل؟ اقفي اقفي اقفي. يا والشاب تيريرا ولا تيرارا ولا شو اسمه. اول هات اوصل الكاميرا غادي، هاك فلوس غاديك. اي اعطيني حاجة تضحك، خليني نعمل نختبرك. نقول يا ربي سبحانه، فهمتي ولا؟ ناس رزقها ربي بثروة صالحة وناس رزقني ربي، فهمتي ولا؟ واحد يسوق ذباب حتى الرحمة تاعها من الدار، لطيف اللطف. ليش الماء؟ مشكلة الماء ماء ماء جيبوا لنا الماء. ما عندناش الماء، ما عندناش ماء، ما عندناش ماء. لا صيف لا خريف، علاش؟ 24 شهر ما عندناش ماء. علاش؟ نتوضوا بالطاسة، ماناش نعبوا تابعين تونس بالبيدون. احنا. حتى من الجمال اللي كلانا يا تونس جيبوا لنا الماء. ان شاء الله يسمعونا، ان شاء الله سمعنا، ان شاء الله ال message ما يتفسخش يا تونس. رانا ما عندناش ماء، راهو كان الجمل والسبال ونتوضوا بالطاسة. ايه علاش العياط؟ علاه معناها ميكرو وتزيد تعيط من فوق. ناي ودني في حالة، ناي ودني راكد بها بالسيف البارح. لا قيس سعيد شكرا لهم الماء. بالرسمي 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 العباد هذي جيت لهم تعذر والله. حاصلوا كشباب لهنا نكونوا كملنا الحلقة الجميلة نتاعنا. ما نعرفش جميلة ولا ماهيش جميلة، ما نظنها جميلة. اكتب خلينا لنا like واشتراك و bye، ملتقانا في حلقة أخرى. Bye.